بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم على القناة، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. عزيزتي أمهات سنة تانية ابتدائي، اليوم إن شاء الله جيتكم بثلاث نماذج مقترحة بقوة في الرياضيات للفصل الأول: ميدان الأعداد والحساب، ميدان تنظيم المعطيات، وميدان الفضاء والهندسة. قبل ما نبدا الفيديو تاع نهار اليوم، ما تنساوش تخليو لي جيم وبارطاج وتفعلوا الجرس على القناه. كما قلت لكم امهات سنه ثانيه ابتدائي، هذه الفتره راح نكتفي معكم يعني بنماذج الاختبارات، لكن ان شاء الله بدايه من الفصل الثاني راح نكون معكم درس بدرس، اول باول في جميع المواد. يعني كما قلت لكم من قبل، احد ابنائي يدرس في سنه ثانيه ابتدائي، ان شاء الله راح نتبع معاه، يعني كما نتبع معاه في البيت، كما راني نتبع معاه درس بدرس، راح نتبع معكم على القناه وراح نحط لكم الدروس، يعني أول بأول بداية من الفصل الثاني. إذا نبدأ على بركة الله مع نموذج الاختبار الأول. أرتب الأعداد الآتية من الأصغر إلى الأكبر. الأصغر إلى الأكبر يعني تصاعديا، نصعدوا من الصغير للكبير تصاعديا. هنا عزيزتي الأمهات، احنا يعني الأغلبية نعتمد البداية من اليسار لليمين، واضح؟ اصلا في القسم المعلمه راح تحدد لهم، يعني راح دير لهم السهم اسكو يبداو من اليسار لليمين ولا من اليمين لليسار، لكن اغلبيه المواضيع يعني اغلبيه الاجابه راح تكون من اليسار لليمين، واضح؟ اذا اصغر عدد هنا هو 45 اصغر، ومن بعد 62 اصغر من 78 اصغر من 81 اصغر من 99. هنا بالنسبة للتلاميذ اللي ما يعرفوش يرتبوا من الأصغر للأكبر، يعتمدوا على العشرات. مثلا هنا ما هي أصغر عشرة؟ هنايا أصغر عشرة هي 40. راح نشوفوا الوحدات اللي كاين في الأربعون. 40 راح نشوفوا الأعداد اللي فيهم 40. هنا كاين عدد واحد فقط فيه 40 اللي هو 45. العشرة الموالية بعد 40 هي 50. راح نشوفوا اسكو كاين عدد في الخمسون هنا ولا ما كانش. ما كانش. بعد 50 كاين 60. العدد الموجود فيه العشرة 60 هو 62. نزيدو نروحو نشوفو اسكو كاين عدد اخر فيه 60 ولا ما كانش. ما كانش. العشرة الموالية بعد 60 هي 70. راح نشوفو الاعداد اللي فيهم العشرات 70. هنا عندنا عدد واحد فيه العشرات 70 78. هنا احيانا العدد يكون ماشي غير واحد فقط، كما في 70 قادر نلقاو جوج اعداد، ثلاث اعداد هكا. مور 70 العشرة اللي تيجي مور 70 هي 80. نروحو نشوفو الاعداد اللي فيهم 80، عندنا غير 81 فقط. العشرة اللي تجي مور 80 هي 90. نروحو نشوفو العشرة الأعداد اللي فيهم العشرة 90 اللي هي 99. واضح؟ يعني باه تسهل المهمة على وليدك، علميه يبدا بالعشرات، لأنه 10 20 30 40 50 60 70 80 90 هادو يعرفهم بكل سهولة، يعتمد عليهم في الترتيب ومن بعد يروح يشوف الوحدات. نجيو هنا، اكتب الأعداد الآتية بالأرقام أو بالحروف. 78 راح نكتبوها بالأرقام. 195. هنا درس المئات، كاين اللي وصلوا كاين اللي مازال ما وصلولوش، لكنه يعني هو داخل في الامتحان، لأنه من الأسبوع هذا راح يديروا درس المئة. 184. 100 بالنسبة للمئة نكتبوها بهذه الطريقة. كاين اللي يكتبوها 100 يعني بالمد، كاين اللي يكتبوها 100. انت اعتمدي الطريقة تاع المعلمة تاع وليدك، إلا كان كتبت له 100 اكتب 100، ولا كان كتبت له 100 بلا مد اكتبيها 100. 62. احصر كل عدد من الأعداد الآتية بين عشرتين متتاليتين. ديما نبداو من اليسار لليمين. عندنا الرقم 24، العشرة الأولى هي نفس العشرة الموجودة في الرقم. ديما قلت لكم العشرة الأولى اللي تكتبوها هي نفس الموجودة في الرقم. 24 العشرة الموجودة هي 20، تما هذه هي 20، وموراها نكتبوا واش يجي ورا 20 30. واضح؟ تما هنا هذه 24 عشرتين متتاليتين، ما تروحش تكتب لي هنا 30 وهنا 40، لا خطأ. هنا تكتب نفس العشرة بعد الموجودة في الرقم 20 30. واضح؟ 72 هنا العشرة الموجودة في الرقم هي 70، يعني نبداو ب 70 وهنايا نكتبوا واش ورا 70 80. واضح؟ 46 نفس العشرة الموجودة، العشرة الأولى هي نفس العشرة الموجودة في الرقم اللي هي 40، ومن بعد ورا 40 راح تجينا 50. نجيو للتمرين الموالي اللي هما عمليات الجمع والطرح. 5 زائد 4 9، 7 زائد 2 9، يعني عملية الجمع.
2 زائد 6 هي 8، 4 زائد 3 7. بالنسبة للجمع بالاحتفاظ مازال ما وصلوش ليه وما يقراوش في الفصل الأول. ابتداء من الفصل الثاني إن شاء الله راح نوصلوا لعملية الجمع بالاحتفاظ. عملية الطرح 7 ناقص 2 9، 4 ناقص 3 عفوا هنا كاين خطأ، 7 ناقص 2 5، 4 ناقص 3 هي 1. هنا عملية طرح وليس جمع. واضح عزيزتي الأمهات؟ هنا خطأ، هنا يعني راني حسبت عملية الجمع وهي عملية الطرح، عفوا على الخطأ، لأنه هنا راه الطرح 7 نقصو منها 2 راح تولي لنا 5، 4 نقصو منها 3 راح يولي لنا 1 وليس جمع. هنا عملية الطرح. نجيو للوضعية الإدماجية. في مكتبة القسم الصغيرة 54 قصة، يعني عندنا 54 قصة في المكتبة. اشترت المعلمة 25 قصة أخرى وأضافتها إلى المجموعة الأولى في المكتبة. ما هو عدد كل القصص في المكتبة؟ هنا كي يقول لك أضافت مباشرة تعرف بلي عملية الزائد. اشترت المعلمة 25 قصة وأضافتها إلى المجموعة الأولى. ما هو عدد كل القصص؟ كي يجي السؤال على هذا الشكل العدد الكلي تعرف بلي عملية الجمع. العدد الكلي يعني راح نجمعوا 54 قصة مع 25 قصة اللي أضافتها المعلمة. 54 زائد 25 وتعطينا 79. نديروا هنا العملية أفقيا وهنا نزيدو نديروا العملية عموديا. 54 زائد 25 79. عدد كل القصص في المكتبة هو 79 قصة. هذه المرحلة الأولى. أعارت أو استعارت المعلمة 22 قصة لتلاميذها وطلبت منهم أن يقرؤوها في المنزل. كم قصة بقيت؟ كي تلقى هذا الفعل بقي يعني راح تعرف بلي عملية الطرح. بقي هو عملية الطرح. كي تلقى الفعل بقي أعرف عزيزي التلميذ بلي راح تطرح. واش تطرح؟ راح تطرح العدد الإجمالي تاع القصص من القصص اللي استعاروها التلاميذ. العدد الإجمالي تاع القصص لقيناه 79 قصة، نقصوا منها الاستعارة 22 راح نلقاو 57. واضح عزيزي التلميذ؟ كي يقول لك ما هو العدد الكلي يعني راح تجمع الكل. كي يقول لك كم بقي البقاء يعني عملية الطرح. واضح؟ نجيو هنا للامتحان الثاني مع التمرين الأول. اكتب بالأرقام والحروف 90 83 50 46. أرتب من الأصغر إلى الأكبر. هنا أعطانا غير العشرات راح نرتبوهم من الأصغر للأكبر وهذا الشيء سهل. 10 20 30 40 50 60 70 80 90. نجيو للتمرين الثالث راح نديرو العمليات التالية. 48 زائد 21 عملية الجمع 69. 45 ناقص 43 5 ناقص 3 2 4 ناقص 4 هي 0. 43 زائد 23 هي 66 يعني راح نجمع الوحدات تحت الوحدات والعشرات تحت العشرات. 67 ناقص 22 7 راح نقصو منها 2 تقعد لنا 5. 6 راح نقصو منها 2 تقعد لنا 4. نجيو هنا أكمل بالعدد الذي يسبق والعدد الذي يلي. دائما نبدأ من اليسار. 70 ما هو العدد الذي قبله؟ 69 والعدد الذي بعده 71. هنا حذاري في السؤال لأنه أكمل بعشرتين متتاليتين أيضا يجي بهذه الطريقة. لازم يفرق بين عشرتين متتاليتين العدد الذي يسبق والعدد الذي يلي. عندنا 65 قبله 64 وبعده 66. نجيو للتفكيك. هنا التفكيك قراو التفكيك بطريقة العشرات يعني العشرات وحديهم والوحدة وحديها. هنا 38 عندنا 30 هذه راح نفككوها العشرات هي 10 زائد 10 زائد 10 ونزيدوا الوحدة اللي قعدت لنا اللي هي 8. من بعد نجمعوا العشرات مع بعضهم اللي هي 30 ونزيدوا لها الوحدة 8 والنتيجة 38. واضح؟ يعني راح نفككوا العشرات. هنا عندنا 22 20 هي 10 زائد 10 زائد 2 ومن بعد العشرات نجمعهم مع بعض 20 ونزيدوا 2 تولي لنا 22. واضح؟ مثلا نعطاك 43 40 هي 10 و10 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 4 مرات. واضح؟ ومن بعد الساعة تزيد الوحدة 2 عطاك 50 ولا 53. 50 هذيك هي 10 5 مرات 10 و10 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 و10
والساعة تزيد الوحدة 30. واضح؟ يعني تفكك العشرات وحدهم ومن بعد نزيدو الوحدة نتاعنا. هنا نجيو الوحدات والعشرات، راح نحسبو ونكتبو العدد. ديما قلت لكم هادو الأعمدة هما العشرات وهادو المكعبات الصغيرة هما الوحدات. العشرات 1 2 3، راح نكتبو الرقم 3 على اليسار هو الأول يعني 30. نجيو نحسبو الوحدات 1 2 المكعبات عفوا 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 نكتبوها على اليمين هو العدد 38. هنا 4 نكتبو 4 هي الأولى على اليمين. 20 يعني 2 نكتبو 2 على اليسار. واضح؟ هنا ما عندناش الوحدات، عندنا غير العشرات. 1 2 3 4 5 6 7. الوحدات صفر، راح نكتبو صفر على اليمين، والعشرات ديما على اليسار نكتبو 7. نجيو هنا على اليمين راح نكتبو الوحدات 1 2 3 4 5 6 7 8 9. راح نكتبو 9 كما راكم تشوفوا في الترتيب. هنا بدا بالمكعب هو الاول، انت تبدا تكتب حرف رقم المكعبات هو الاول 9. زيد هنا حط لك الاعمدة هما 2، تكتب الاعمدة هما 2 1 2 3 4. الصينو تحب تبدا من اليسار، هو بدا من اليسار بالاعمدة تكتب الاعمدة وتروح اليمين تكتب المكعبات. واضح؟ هنا احسب ثم ألون العدد المناسب. هنا هادو عندنا غير غير العشرات عفوا، عندنا 8 عشرات يعني الرقم هو 80، راح نلونو 80. هنا عندنا 4 مكعبات و3 عشرات يعني 34. 34 راح نلونو هذه 34. هنا واحد عندنا مكعب واحد يعني وحدة واحدة، العشرات 2. 21 راح نلونو هذه 21. هنا عندنا زوج عشرات يعني 20. صفر وحدة واثنان عشرات 20. هنا عندنا وحدة واحدة وعندنا 9 مكعبات يعني 19، راح نلونو 19. هنا عندنا عشرتين 1 2 وعندنا 4 مكعبات يعني 20 و4 24. هنا عندنا 3 وعندنا زوج عشرات 20 23، راح نلونو 23. هنا عندنا 2 وزوج عشرات يعني 22، راح نلونو 22. نجيو الآن لميدان تنظيم المعطيات. عندنا هذا الجدول راح ننظمو المعطيات نتاعو. الموز، أين هو الموز؟ راح نبحثوا على خانة الموز. ها هو الموز. الموز أين يوجد؟ دائما نبداو بالرقم، الرقم على اليمين ومن بعد موراه يجي الحرف. الموز هو في الرقم 1 والحرف جيم. الموز هاو هنا في الرقم 1 والحرف تاعو جيم. 1 جيم. واضح؟ الاناناس، هاو الاناناس، نشوفوا الرقم تاع الاناناس نطلعوا لفوق نلقاو الرقم 2 تاع الاناناس. نجيو هنا للحرف اللي مقابل فيه هو الحرف ب، دونك الاناناس راهو في الرقم 2 ب. واضح؟ التفاح، اين هو التفاح؟ ها هي صورة التفاح. نطلعوا لفوق نحوسوا على الرقم 3 تاع التفاح. نجيو هنا مقابل نشوفوا الحرف د، تما 3 د التفاح. واضح؟ العنب، نجيو نشوفوا العنب نطلعوا لفوق نشوفوا الرقم تاع العنب هو 4. نجيو نشوفوا مقابل فيه واش من حرف ألف، يعني نكتبوا 4.ألف. واضح؟ البطيخ نطلعوا لفوق نشوفوا رقم البطيخ 5. نجيو هنا مقابل نشوفوا البطيخ الحرف تاعو هاء يعني 5.ه. واضح؟ يعني باش تعرفوا يعني الموقع تاع الفواكه هادو تطلعوا الفوق تبداو بالرقم ومن بعد تيجيو هنا تشوفوا مقابل واش هو الحرف المقابل فيه. نجيو هنا لاحظ واكمل الجدول. هنا عندنا الاسعار راح نكملوا الجدول. الخبز، هاو الخبز السعر تاعو 10 دينار، راح نديروا العلامه في 10 دينار. نجيو للبيض. البيض اين هو البيض؟ ها هو البيض 25 دينار، راح نديروا هنا 25 دينار نديروا علامه الفي. هنا السمك، اين هو السمك؟ ها هو السمك 85 دينار، راح نديروا العلامه في 85 دينار. بالنسبة للياغورت أيضا 30 دينار، راح نديرو يعني في 30 دينار. بالنسبة للجبن 2000 دينار، راح نديرو العلامة ها هي الجبن نديروها في 2000 دينار. واضح؟ نجيو هنا أيضا تنظيم المعطيات مع الجدول. عطانا جدول، عطانا الذكور والإناث. واضح؟ يعني لازم تفرقوا بين الذكور والإناث. هذه الذكور والإناث ما عطاهالكش دي روحو لأنه راح تلقاها في السؤال. هنا ذكور وهنا إناث.
هنا سنة أولى، سنة ثانية، سنة ثالثة، سنة رابعة والسنة الخامسة. نجيو هنا للسؤال ونركزوا مليح مع السؤال. ما هو عدد الذكور؟ يعني راح تشوف الخانة تاع الذكور فقط. ما هو عدد الذكور؟ شوف لي مع خانة الذكور في قسم السنة الخامسة ابتدائي الذين يمارسون السباحة. في قسم السنة الخامسة يعني راح تشوف مع الذكور وراح تشوف مع السنة الخامسة فقط، الآخرين كامل تخليهم. عدد الذكور والسنة الخامسة هو 12، يعني الذكور فقط اللي يقرأوا في السنة الخامسة هو 12، يعني اللي يمارسوا السباحة 12. واضح؟ تبع السؤال مليح. ما هو عدد البنات؟ يعني راح تشوف مع الإناث فقط، الإناث هما البنات. ما هو عدد البنات؟ شوف لي غير مع الإناث، يعني شوف غير مع الخانات هادو اللي من تحت. نروحو نتعرفوا على السنة في قسم السنة الرابعة، يعني تشوف لي مع الإناث وتروح لهي تحوس على السنة الرابعة. إناث السنة الرابعة هو 6. واضح عزيزي التلميذ؟ 6. ضروري تركز مع السؤال. كي تقول لك ذكور شوف لي مع خانة الذكور، تقول لك إناث شوف لي مع خانة الإناث. كي تقول لك السنة راح تشوف غير هذيك السنة فقط. واضح؟ الآن السؤال الأخير، ما هو عدد التلاميذ؟ صح، هنا عدد التلاميذ ما حدد لك لا ذكور لا إناث. عدد التلاميذ يعني جميع التلاميذ، ما حددناش لا الذكور لا الإناث. رايحين نشوفوا مع التلاميذ في زوج ذكور وإناث. واضح؟ عدد التلاميذ في قسمي زوج أقسام، الثانية والثالثة. يعني راح نشوفوا مع الذكور والإناث تاع السنة الثانية وتاع السنة الثالثة. واضح؟ نروحو نشوفو السنة الثانية ها هي والسنة الثالثة ها هي، راح نشوفو مع هادو السنوات في زوج. وقالنا عدد التلاميذ يعني ذكور وإناث، يعني راح نشوفو مع هادو ومع هادو، راح نشوفو الخانة اللي من فوق والخانة اللي من تحت. واضح؟ يعني مع بعضهم راح نجمعو الذكور والإناث. نبداو بالسنة الثانية ابتدائي، عدد الذكور والإناث مع بعضهم لأنه قالنا عدد التلاميذ ما حددناش. السنة الثانية ابتدائي 13 نزيدو لها 2 15، يعني عدد تلاميذ السنة الثانية ابتدائي بالذكور بالإناث هو 15. قالنا قسم السنة الثانية والثالثة، هنا لقينا 15. نزيدو نروحو نحسبو قسم السنة الثالثة 8 و8 16، نجمعو 16 مع 15 يوليو لنا عدد التلاميذ السنة الثانية والثالثة مع بعضهم ذكور وإناث هو 31. واضح عزيزي التلميذ؟ في الجداول هادو كي يكتب لك ذكور وإناث ركز على السؤال. إذا كان ذكور تحسب غير الذكور، إذا كان إناث راح تحسب غير الإناث، إذا كان قال لك عدد التلاميذ راح تحسب بالذكور وبالإناث. والسنة راح يعطي لك السنة أنت تشوف مع السنة المحددة فقط. نجيو هنا أكمل للعشرة الموالية. 29 شحال نزيدو لها باش نوصلو للعشرة الموالية؟ واش معناتها العشرة الموالية؟ أنا عطيتك 29، أنت عندك هنا العشرة 20. واش هي العشرة اللي تيجي بعد 20؟ العشرة الموالية اللي تيجي مباشرة بعد 20 هي 30. يعني هنا 29 شحال نزيدو لها باش نوصلو ل 30؟ نزيدو لها 1. هنا 61 60، واش العشرة الموالية مباشرة بعد 60؟ هي 70. 61 شحال نزيدو لها باش نوصلو ل70؟ نزيدو لها 9. هنا 37 والعشرة الموالية بعد 30 هي 40. 37 شحال نزيدو لها باش نوصلو ل40؟ نزيدو لها 3. واضح؟ هنا نجيو للهندسة. أربط 4 نقاط التي على استقامة واحدة بخط مستقيم. الاستقامية أنه لازم يجيو ورا بعضهم في خط مستقيم، لازم كي تحكم المسطرة يجيو ورا بعضهم كامل في خط مستقيم. 4 نقاط. واضح؟ في الفضاء والهندسة راهم قراو الاستقامية وقراو المرصوفة فقط، يعني ركزوا لهم على الاستقامية والمرصوفة. المرصوفة كاين بعض المعلمات يعني جزاهم الله خير حذفوها، باش يحذفوها داروها لهم بصح ما يجيبوهاش في الامتحان لانه ما عندها حتى فايده، تعب فقط، واصلا اغلبيه التلاميذ ما فهموهاش. يعني ركزوا على الاستقاميه، وإلا كان سقسيو معلمه تاع ولادكم الا كان فيها المرصوفه ثاني دربوهم على المرصوفه. هي في الاول صعيبه بصح كي يتدربوا عليها ويعرفوا يعني المنهجيه كيفاش يحسبوا المربعات، شحال يدخلوا وشحال يخرجوا وشحال يطلعوا، راح تجيهم سهله. نجيو هنا الوضعيه الادماجيه. تملك مرام 98 دينار، مرام عندها 98 دينار. اشترت لعبة ب76 دينار، اشترت لعبة ب76 دينار. كم دينار بقي معها؟ بقي، قلت لكم باللي كي تلقاو الفعل بقية يعني عملية الطرح ديراكتومون. كي تلقى بقية بقيت يعني عملية الطرح. راح نطرحو 98 ناقص 76 والإجابة هي 22. نزيدو نجيو هنا نديرو العملية عموديا، العملية نديروها أفقيا وعموديا.
98 ناقص 76 يساوي 22. بقي مع مرام 22 دينارا. إذا عزيزاتي الأمهات وصلنا لنهاية الفيديو تاع نهار اليوم. بالنسبة لهاد النماذج راهم مع رابط التحميل، يعني تلقاهم PDF في صندوق الوصف، تقدروا تطبعهم بكل سهولة. نلتقي إن شاء الله مع نماذج أخرى. ما تنساوش ديروا لي جيم واشتراك وتفعلوا الجرس على القناة. نلتقي إن شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.